مؤتمر نادي الزمالك وقطع النور. نادي الزمالك العظيم مش قادر يجيب مكنة كهرباء عشان لما يتقطع النور على معالي المستشار يعني نعرف نكمل المؤتمر. نادي الزمالك بيتقطع النور على القاعة اللي موجود فيها معالي المستشار بس، والنادي كله منور. تكونش دي رسالة يا معالي المستشار من ربنا انك ما تغلطش في صفحة المختلط وحسين لبيب وجمهور نادي الزمالك والكابتن محمود الخطيب؟ بس انا يعني ملخص اللي اتقال لحد دلوقتي: اهانة صفحة المختلط، سب الكابتن حسين لبيب، اهانة ممدوح عباس، واخيرا يا معالي المستشار انا جبت الساعات من الكابتن محمود الخطيب. الساعات اهي، جبنا الساعات يا خطيب. الخطيب رجع لنا الساعات اهو يا اخوانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وأخواتي ومتابعين ومشاهدين أفراد أسرة ملعب أفندينا في كل مكان، أهلا وسهلا بكم ووحشتوني. وكالعادة لا يحلى الكلام إلا بذكر خير الأنام رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا يا أبو الصحاب ادعم أخوك باللايك، واللي لسه ما اشتركش في القناة فضلا منك وليس أمرا اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد وتكون واحد من أفراد أسرة ملعب أفندينا. نخش في موضوعنا بقى. طب يلا بينا. بص يا سيدي، معالي المستشار مرتضى منصور عامل مؤتمر صحفي عملاق هيرد فيه على الكل، هيفحم الكل بالمستندات وبالادله، هيوضح مستقبل نادي الزمالك وان الزمالك رايح لفين، وهيعلن عن الصفقات وهيطمن جمهور نادي الزمالك وهيقول كل كبيره وصغيره ومش هيغلط في حد. بس للاسف وكالعاده بدايه المؤتمر من قبل ما يبدا ما كانش تبشر بالخير، لان اللي لقيناه ان شويه اللي رايحين ايوه اللي انتوا شايفينهم دول، اللي طبعا هيقعدوا يغنوا ويهيصوا وزي المؤتمرات السابقه والطبله شغاله. ما علينا، مش ده موضوعنا. معالي المستشار بدأ الحوار بالسب في صفحة المختلط. صفحة المختلط هي واحدة من أكبر صفحات الزملكاوية. صفحة المختلط هي صفحة زملكاوية من صغرنا واحنا بنسمع عن صفحة المختلط، ومفيش حد زملكاوي الا لما بيتابع صفحة المختلط. صفحة المختلط اللي كانت بتدافع عن نادي الزمالك في الوقت اللي ما كانش حد بيقدر يفتح بقه. معالي المستشار قعد يهاجم في الصفحة دي وبضراوة، والمسؤولين على الصفحة بالسب والشتايم، وده كله لان من وجهة نظره اللي بيعملوه غلط. صفحة المختلط شايفة ان وجود معالي المستشار داخل نادي الزمالك غير قانوني وغير شرعي ودمر نادي الزمالك، فبدأوا ان هم يتواصلوا مع اعضاء مجلس الاداره. لو انتوا زملكاويه فعلا قدموا استقالتهم، وده اللي خلى معالي المستشار يثور عليهم جامد جدا جامد جدا يا اخوانا. ربنا يهدي. خلص المختلط ودخل على الاستاذ حسين لبيب. انت فاشل في كل حاجه يا سحس سونا حبيبي، انت فشلت في كل شيء، انت ما نجحتش غير في حاجه واحده بس، غير انك تعمل لجان الكترونيه عشان تهاجمني. طب بس انا عايز اقول لحضرتك على حاجه يا معالي المستشار، هو انت بتقيس النجاح والفشل ازاي؟ وعلى اي مبدأ حضرتك قست نجاح وفشل الراجل ما نجحش في اي شيء، يعني ما نجحش في حياته، ما نجحش في شغله، لا هو فاشل في كل حاجه بس نجح انه يعمل لجان الكترونيه. طب ما الراجل جاب دوري يا معالي المستشار، ومش اي دوري، ده دوري كان موقوف في القيد ولجان مؤقته ولاعيبه هربانه ومفيش اللطف في نادي الزمالك. هو برضه فاشل. ماشي يا معالي المستشار، كويس ما علينا. خلصنا بقى موضوع حسين لبيب، دخلنا كالعاده في ممدوح عباس. قبل ما اتكلم في موضوع ممدوح عباس واللي قاله معالي المستشار، حابب اوضح حاجه لكل اخواتي الزملكاويه. انا ضد ممدوح عباس، ضد افعاله في نادي الزمالك، ضد تخريبه لنادي الزمالك. بل ممدوح عباس هو اكثر رئيس نادي في تاريخ نادي الزمالك دمر نادي الزمالك. عشريه سودة، مفيش بطولات، مفيش منافسه مع النادي الاهلي، بل كان دلدولا للنادي الاهلي.
مش بس كده، ده حجز على أرصدة النادي في الوقت اللي الزمالك محتاج فيه كل جنيه. بس أنا عايز بقى أرد على كلام معالي المستشار اللي وجهه لصفحة المختلط. ما بتهاجموش ممدوح عباس ليه؟ اللي حجز على أرصدة النادي. ممدوح عباس اللي بيدمر النادي. مش انتوا عايزين صفقات؟ أجيب لكم منين يا أخويا؟ يالا أنت أهو فعلا أجيب منين يالا صفقات يالا؟ ما في فلوس يا علا، ما ممدوح حاجز على 100 مليون يا علا. يا علا ده زملكاوي على صفقات ايه؟ احنا بتوع صفقات، هو احنا لاقيين ناكل؟ طب يا معلم مستشار، هو مش حضرتك قلت ان كان في خزنة النادي نص مليار جنيه واللي جمهور الزمالك يحلم بيه هجيبه؟ لو عايز كريستيانو رونالدو هحققه وهجيبه النادي الزمالك. الفلوس وين؟ اتصرفت في ايه؟ ايوه هم اتصرفوا، يعني حد الله ان احنا نكون بنشكك في ذمة حد، لكن اتصرفت في المكان الغلط. يا معالي المستشار، ممدوح عباس حاجز مثلا على 100 مليون زي ما حضرتك ما بتقول، يعني قيمة عقد لاعب واحد من ال 14 اللي احنا جبناهم. يعني لو كنا ادينا له فلوسه كنا ريحنا دماغنا وعشنا حياتنا وكانت الدنيا بقت بيس في نادي الزمالك. وبعدين تعالى هقول لحضرتك على حاجة يا معالي المستشار. يعني سيادتك بتقول الناس اللي بتقول لي انت ملزوم ان انت توفر فلوس داخل نادي الزمالك وان دي شغلتك ان انت توفر الاموال لنادي الزمالك، وانا بقول لهم مسؤول عن ايه يا روح امك؟ طب يعني ليه روح امنا؟ ليه يا معلم مستشار؟ ليه مامتنا؟ ليه معلم مستشار؟ ده احنا بنفضفض، ده مجرد يعني سؤال بسيط. يعني حضرتك شيء طبيعي ان مجلس الاداره اللي بيقود النادي هو اللي يقدر يوفر موارد للنادي. يعني لما يكون مجلس الاداره مش قادر يوفر موارد فما يسيبها، ده عمل تطوعي يعني ما بتاخدوش عليه اجر. انما حضرتك في عمل تطوعي عشان تتطوع وتسب في امهاتنا. طب ليه؟ طيب ليه يا معالم مستشار يا سيدة؟ ليه طيب؟ قول لي كده ليه؟ طب احنا شكرا يا معالم مستشار، ولا يهمك عادي جت عليك يلا. ده حتى النهارده ما قالناش يور مزر، قال امك مباشر البلدي يوكل برضه كاخواننا مفيش مشكله. وانتوا بتشتموا في ولادي ليه؟ ده الاستاذ احمد نائب برلمان طبعا له مننا كامل الاحترام والتقدير لشخصه، والاستاذ امير كان عقيد جيش ولا نقيب جيش برضه له مننا كامل الاحترام والتقدير لشخصه. ومش معنى ان احنا بننتقدهم في العمل العام اللي يخص نادي الزمالك ان احنا بنغلط في شخصهم، حاشا لله ان احنا نكون سبابين. يا معالم مستشار، يعني سيادتك رفضت ان حد ينتقد الاستاذ احمد مرتضى منصور والاستاذ امير مرتضى منصور، وده حقك كأب. يعني مش من حقنا احنا كمان ان احنا نقول لك ما ينفعش تقول لنا احنا جمهور الزمالك وانت مال امك؟ يعني ابسط حقوقنا، حق بسيط انك ما تغلطش فينا. ده اللي بنطلبه يا معلم مستشار، اظنه طلب شرعي. يعني زي ما حضرتك بتخاف على اولادك اكيد برضو اللي حضرتك عمال تقول لهم وانت مال امك وانت مال المزر وهجيب امك بلبوص، الناس دي مش من حقها انها تزعل خالص. ماشي، اهم حاجه بقى رجع الساعات يا خطيب. احنا بقى يا خطيب عايزين الساعات. ما بترجعش الساعات ليه يا خطيب؟ ما بترجعش الساعات ليه يا خطيب وترحمنا من اللي احنا فيه كل يوم ده؟ ما ترجع الساعات يا خطيب. اهي مع المستشار احنا جبنا الساعات عشان مش كل مؤتمر هنطلع نقول رجع الساعات يا خطيب وكأن الساعات دي اللي هتحل ازمه الزمالك. الساعات اهي يا اخوانا، احنا جبنا الساعات اهو يا معلم مستشار. بس هو السؤال، هو الخطيب لما يرجع الساعات مشكله الزمالك هتتحل؟ يعني خلاص مشاكل الزمالك كلها واقفه على الساعه اللي الخطيب واخدها انه يرجعها؟ يعني هنجيب صفقات لو الخطيب رجع الساعات، هناخد البطولات لو الخطيب رجع الساعات، يعني هننافس في كاس العالم للانديه لو الخطيب رجع الساعات، دوري ابطال افريقيا ما اعتبروه في النادي لو الخطيب رجع الساعات. رجع يا خطيب الساعات، رجع يا ابني الساعات يا ابني، وربنا يهديك، ربنا يهديك يا ابني يا حبيبي. بس سؤال تاني اخير كده يا معالي المستشار، معلش انا اسف، يعني انا اسف، هو مش ممكن ان احنا نقول لحضرتك احنا زعلانين ليه؟ انا كزملكاوي هقول لحضرتك انا زعلان ليه.
انا كنت واحد من اكبر الداعمين لمعالي المستشار مرتضى منصور، وبعترف وبقر، اقسم بالله، اقسم بربي، اقسم بالذي اعبده الذي لا اله الا هو، ان انا كنت من اكتر الناس حبا في معالي المستشار مرتضى منصور، دعما لمعالي المستشار مرتضى منصور. كنت شايف ان نادي الزمالك لا يصلح له الا مرتضى منصور، لكن خلاص على قد حبي ليك على قد انتقادي. يعني في مثل كده بيقول لك على قد الحب على قد العتاب يا معالي المستشار، وعلى قد ما احنا بنحبك فاحنا بنحب الزمالك اكتر. تعال اقول لحضرتك جمهور الزمالك زعلان ليه؟ مش حضرتك عامل المؤتمر عشان خاطر تسمعنا، مع ان ما سمعتش اي حد لحد النور ما قطع. يا معالي المستشار، سيادتك كنت واحد بنقول لك هتبقى انجح رئيس نادي في تاريخ مصر لو التزمت الصمت. ده مش تقليلا من حضرتك ولا ان احنا بنحكم عليك بوصايتنا عليك ابدا، والله كل الموضوع ان سيادتك شديد العصبيه، فلما بتطلع تتكلم بتغلط، وده عادي. ده ربنا قال كل ابن ادم خطاء وخير الخطائين التوابين. ما حدش فينا ملاك، كل واحد بيغلط. فلما نشوف ان انت رايح في سكه الغلط، لما نقول لك بلاش السكه دي، ده من حبنا مش من كرهنا. يا معالي المستشار ثبتنا وغلطت فينا واشربوا من الخراره، واللي مش عاجبه ياكل خرا. ده ما يزعلناش يا معالي المستشار. طيب النقطة التانية يا معالي المستشار، سيادتك كنت بتجيب صفقات لنادي الزمالك، وكنت عامل سكواد جبار جوه نادي الزمالك، وحققت بطولات ما بننكرش، فرحنا بيها وقلنا عليك تاجر السعادة. ليه ما بتفتكرش الكلام ده؟ انما لما بنيجي ننتقدك حتى ولو بكلمة صغيرة، مش من حقك ان انت تنتقدني. انا مش شغال عند امك. ايه اللي دخل امي وامه في الموضوع؟ احنا بتوع كوره وبنتكلم كوره. زي ما بنشيد بيك لازم ننتقدك، زي ما بنهتف باسم اللعيبه لما يقصروا من حقنا ان احنا ننتقدهم. احنا مش موجودين عشان نطبل، مش شغلتنا المطبلاتيه ولا ده قصتنا. احنا حكايتنا نادي الزمالك، النادي اللي بنعشقه. بلاش دي يا معالي المستشار. لما سيادتك كنت بتدافع عن حقوق نادي الزمالك، او كنت بتقول لنا انك بتدافع عن حقوق نادي الزمالك، كنا في ظهرك وبندعمك وبنساندك. انما لما نلاقي مفيش ولا حق واحد جبته لحقوق نادي الزمالك، يبقى من حقنا ان احنا ننتقدك يا معالي المستشار. ده حقنا، حق شرعي، حق ربنا اداهولنا. ليه حضرتك عايز تسلبه مننا؟ تقدر حضرتك تجاوبنا على ده؟ انا بقى هسألك الاسئلة اللي مش هتتسأل لك في المؤتمر اللي سيادتك عامله، اللي النور لا مؤاخذة قطع عليك في رسالة من الله عز وجل. بلاش ونقفل على المؤتمر. حضرتك قلت يا معالي المستشار ان ممدوح عباس خد فلوسه كاملة، وان خدها 3 مرات، وقعدت بدل الساعة 50 ساعة على قناة الزمالك تشرح وتوضح ان مرتضى منصور ادى ممدوح عباس فلوسه، وان مفيش فلوس لممدوح عباس، وان الحجز على الارصدة باطل. معاك واتفق معاك واتمنى ان يكون كلامك صحيح. ماشي، طلعت مستندات وادلة بتثبت كلامك، الله عليك. لكن يا معالي المستشار، انا وانت متفقين ان قضاءنا قضاء عادل وقضاء شامخ، وانا وانت متفقين ان حضرتك اكبر محامي في الوطن العربي. يبقى ازاي في وجود اكبر محامي في الوطن العربي والقضاء العادل يتحكم لممدوح عباس انه ما خدش فلوسه وتقول لي انه خد فلوسه، مع العلم ان فلوسه هي قيمة صفقة لاعب واحد؟ لو كنا اديناها له كان الموضوع خلص. ده اول نقطة يا معالي المستشار. تعالى يا معالي المستشار، سيادتك طلعت واتكلمت ان انت هتجيب صفقات، وان نادي الزمالك هيتنقل نقلة نوعية وهيبقى في حتة تانية. لقينا صفقات عيانة ولقينا لعيبة تعبانة. نقدر تقول لنا مين اللي بيختار اللعيبة ومين اللي بيحدد احتياجات النادي؟ هل المدير الفني ولا حضرتك والأستاذ أمير؟ رقم 3، معالي المستشار، كلنا بنطلب بالاستقرار الإداري والاستقرار الفني، وزي ما سيادتك بتقول إن لازم يكون في استقرار إداري بوجود حضرتك كرئيس لنادي الزمالك، لازم يكون في استقرار فني لنادي الزمالك.
ازاي تمشي مدير فني بحجم فيريرا وقلت اصل الجمهور اللي قالك، وبعدها باسبوع ترجعه، وبعدها باسبوعين تمشيه؟ مين اللي بيدير نادي الزمالك؟ هل حضرتك ولا الجمهور، ولا بتاخد الموضوع حسب الاهواء؟ لو مشيان فيريرا على مزاجك يلا نمشيه، يلا نرجعه، يلا نمشيه. هل دي اداره؟ معالي المستشار، احنا اللي بيزعلنا ان احنا بقينا الاهلاويه بيسخروا مننا بسبب قناتنا، قناه نادي الزمالك اللي شغاله ليل ونهار لسيادتك بس، لدرجه ان حتى المقدمين اللي فيها او المذيعين او حتى الضيوف ما عادوش بيجيبوا اسم نادي الزمالك، يا اما النادي الاهلي يا اما محمود الخطيب يا اما بيمجدوا في حضرتك. احنا كان حلمنا قناه نادي الزمالك اللي تدافع عن حقوقنا، مش ان هي تجيب لنا المشاكل. اما اخر حاجه بقى مع المستشار، ابقوا اشتروا مكن الكهرباء عشان خاطر المؤتمر لما يتعمل يطلع بشكل يعني يليق باسم نادي الزمالك. ولحد هنا بتنتهي حلقتنا، ويا رب تكون الحلقه نالت اعجابكم، ويا رب نكون عند حسن ظن سيادتكم. واللي لسه ما دعمش اخوه باللايك فضلا منك وليس امرا ادعم اخوك باللايك، واللي لسه ما اشتركش في القناه فضلا منك وليس امرا اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد، وتكون واحد من افراد اسره ملعب افندينا.